يا الحباب يا les amis، رانا نورو لكم دوكا بعد المشتريات اللي شريناهم وبعد الحوايج اللي بلاصيتهم déjà في الكوزينه. راكم شفتوهم كيما الباي تاع les épices، كيما هادوك les aimants اللي بلاصيناهم، صبغناهم وبلاصيناهم. انا دوكا نورو لكم في الماعنات اللي شريتهم. انا عندي الماعن، بصح كل عام لازمني نشري حوايج جداد شوية شويه. هادو شريت كيسان تاع كل يوم، هامليك كيسان تاع غازوز، تاع les jus، تاع الماء. هامليك هنا شرينا طباسه هامليك تاع اللحم الحلو. شوفوا هادي تاع ها شريتهم، هادو service ديالهم يمشي. هادو طباسه تاع اللحم الحلو، تاع الزيتون، تاع كلشي يجي فيهم. ها شوف جايين ovale، جايين كي شغل une feuille. ايه هادو خرجوا غير هاد العام تاني، هادو تاع 2023. شوفوا تاع الله يبارك شابين بزاف بزاف، عجبوني. شوف هادو شريتهم série، يجو فيهم بال plat ووحدين غامقين. شريتهم انا بالاكثريه على جال اللحم الحلو والزيتون، هادوك حوايج تعرفوا. هاهيك نزيدو نوريكم هنايا طراشين اللي شريناهم. دوك تشوفوا نزيدو نورو طراشين، نورو طابليه تاع الشغل. هاهيك شوفوا شريت من نوع الرفيع. هاهيك شريت من نوع الرفيع، هادو des serviettes شوفوا شابين، شريتهم غاليين هادو. هادي طابليه تاع الشغل. هادي la boîte تاع les gâteaux اللي نديرو فيها les gâteaux تاني، كاع عجبتني بزاف. هادي la boîte اللي ندير فيها القريوش عجبتني بزاف بزاف، شريتها. عندي les boîtes mais هادي عجبتني. شوفوا شحال شابه، شوفوا شوفوا الله يبارك الهايله. هادي la plaque تخسرت لي الاخرى تاع السيليكون، وهذيك اللي يردوا بها البوراك، يقلبوا بها الحوت، نقلب بها البيت. شابين الله يبارك اللي شريتهم شحال عجبوني. يديروهم c'est des décors هادو في la cuisine. هادو شريناهم، شوفوا des bouquets شابين شابين artificiels. هاوديك شوفوا البريق تاع لاتاي اللي شريتو، pourtant عندي البريقه تاع لاتاي. هامليك هم à côté de moi، هامليك البقارج تاع لاتاي اللي عندي جبتهم. الله الله كيف عاملين. mais هادي خفيفة، شوفوا هادي خفيفة شحال شابه. واش راح ندير فيها؟ الثوم. هادي حبيت ندير فيها الثوم، شريتها لقيت واحد يبيع فيهم، الله غير شريتها خفيفة الله الله. راني حندير فيها الثوم. هادي هي هنا. ها دوك نوريكم هذا ماشي دوكا تكسر لي كي تشقلي، ما حبيتش نزيد ندير فيه. هذا الطاجين انا عندي طاجين اللي شفتوني العام اللي فات نطيب فيه، mais بصح هذا شريتو شوية صغير. mais بصح نوصيكم يا ناس يا الحباب يا les amis، اللي يشري هكذا طاجين ولا يشري حاجة هكذا يروح يحطها نهار كامل ويا في الماء. هادي نهار كامل دوكا نحطها في الماء باش نولي نطيب بها lendemain، زعما كيما نقولوا غدوه راح نطيب فيه. اليوم في الليل نحطو في باسينه تاع الماء باش ما يتشقق لي لا والو. هذه هي. هاي السلة اللي قلت لكم عليها، شوفوا كيف صبختها، درتها كيما la cuisine ديالي. هادي كيما le haut ديالي، كيما لتحت راكم شفتوني كيف لصقتها، لصقت le haut ديالي. وهادي شريتها، شوفوا هاني صبختها، شوفوا بال marron. شوفوا هنا كيما هنايا ندير هادو les serviettes اللي شريتهم، هادو راح نحطهم على اليد. على بالك انا ما نقدرش خاطرش عيانه شوية، ما نقدرش في رمضان نروح نجيب من la bibliothèque. شوفوا هكذا هكذا كيف نستفهم، كيف نطويهم هكذا، نديرهم هاك، نديرهم هكذا. شوفوا هاهم هاهم، ونحطهم هنا على اليد هكذا، ونحطهم هنايا. هكذا على اليد هكذا. انا هي هذه normalement يقول لك ديروا فيها الخضرة ولا الفاكهه، mais احنا ما نقدروش، ما نديروش الفاكهة ولا الخضرة، non. هنايا راح ندير هادو، ندير les moules، ندير حوايج هادو les moules اللي نخدم فيهم. وين راني حنحط الطراشن هاوليك هادو هما. والسلام عليكم و merci beaucoup.